بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا الكريم. معكم زهير الدهبي. سبق لي درت فيديو على قبل واحد التنفيذ كنوقعوا فيه عدة عراقيل، الحمد لله تم داك التنفيذ من هنا من هذا المنبر. تنشكر الجهات المعنية، بحيث الناس اللي هما ضدي كيتعناو بانهم منافدين ان نائب وكيل الملك واقف معاهم، وهذا الشيء تيشهدوا به الشهود امام قاضي الجلسه، يعني كانوا يهددوني بالتصفيه الجسديه وانه واقف معهم نائب وكيل الملك. وصراحه هذا الشيء تلمسوا في ارض الواقع، تلقى ان عندهم نفوذ، تلقى عده عراقيل، كاين عده ملفات الى جيت نعاود داك الشيء كثير، ولكن اليوم غادي نتطرق للملف اللي انا تنطلب من الله انه نفضي هذا المشكل هذا. يعني مشيت بغيت نحفظ باش صافي كل ياخذ كل ذي حق حقه. درت نطلب التحفيظ، تنتفاجئ بتعرضين: تعرض مبني على رسم شراء، وتعرض على واحد الحائط. مول التعرض ديال الحائط كانت تما ارض عاريه، يعني شاهدين بها لا المابس لا التصميم الطوبوغرافي اللي كنت درت فاش بغيت نتفاعل التحفيظ، لا التصميم الطوبوغرافي ديال المحافظه، ما كان تما حتى شي حاجه. بل اكثر من ذلك، فاش هو ما لقاش باش يجيستيفي هذاك التعرض، قام بالبناء. درت انا شكايه عند السيد القائد، دار محضر وتحكم بالهدم، اللي تنتفاجئ انه مازال ما تحكمش، مازال ما تهدمش اليومنا هذا، فيه قرار استئنافي مازال ما تهدمش اليومنا هذا. فذاك العقد اللي كيتعرض به المتعرض الاول مبني على قسمه عدليه. هذه القسمه العدليه اللي هو اساس التملك. باش نحطكم في الصوره، حنا عائله، يعني البائع هو العم ديالي، المشتري هو اللي كيتعرض ليا على مطلب التحفيظ بناء على داك الرسم الشراء. حتى لهنا الامور واضحه. فاش نجي تنشوفوا داك رسم الشراء تلقاه مخالف لما هو مدون بالقسمه، بحيث انه القسمه فيها حدود عاطينا حنا من الجهه الجنوبيه والغربيه. تلقاو انه داك العقد فيه حنايا من الجهه الجنوبيه، وكنلقاو فيه المساحه اللي ما مذكوراش في القسمه، وتلقاو حدود مختلفه. فبالتالي الا جينا بنا نطبقوا هذاك القسمه غادي تعطينا شكل، وذاك العقد ما يمكنش اصلا يتطبق، يعني شكل اخر. درنا شكايه مباشره لقاضي التحقيق، شكايه ديال الطعن بالزور في اطار الفصل 354، شكايه عدد 229 على 2301 على 2021. وبقى الملف ديال التحفيظ غادي. قاضي الملف ديال التحفيظ عدد 4 على 1403 على 2021 امر باجراء خبره. تلقيت الاستدعاء، تسلمت التبليغ تاع الخبره، سولت الخبير شنو هو المطلوب مني، رغم انني راه قريت القرار الحكم التمهيدي. يعني قال لي غتجيب الوثائق فقط. الخبره كانت تفاجئ انه كاينين شهود. قلت ليه السيد الخبير راه قلت لي الوثائق فقط. قال لي فقط باش يوريونا الحدود وداكشي. تنشوف انهم بيتلقى شهاده ديالهم. قال لك لا، فقط للاستئناس. ماشي مشكل، راه ما غاديش نديرهم في الخبره للاستئناس. من بعد تتخرج الخبره مجانبه للصواب. هذه الخبره هذه فيها عده خروقات. درنا مستنتجات على ضوء هذه الخبره هذه. ذكرنا انه السيد الخبير ما بانش ليه واحد الطريق، وهذه الطريق هذه راه شاهدين بها عده، كاينين بزاف، كاين شهود نتاع بينات التصرف تيقولوا كاين تما طريق من الجهه الشماليه لمطلب التحفيظ، كاين محضر ديال التنفيذ، اصلا داك التنفيذ قام على هذيك الطريق، يعني قرار ديال المحكمه، قرار استئنافي نتاع هذيك الطريق.
كاين تقرير خبره في ملف جنحي على انه كاينه تما طريق، كاين المحضر، كاين التصميم الطوبوغرافي ديال المحافظه، كاين تما طريق، كاين تصميم طوبوغرافي في 2018 انه كاين تما طريق. الخبير ما بانش ليه طريق، بل اكثر من ذلك قال انه ما كايناش تما طريق، واعتبر الشانتي انه هو لحد من الجهه الشماليه. وبالتالي يعني ولات عندي انا حسب الوثائق المدلى بها في مطلب التحفيظ مساحه اكبر من داكشي اللي كنطلب. يعني عندي 318 وانا طالبي ب 150، هزك ديك 150 من ما عجبك. وفي نفس الوقت فاش بيطبق العقد نتاع الشراء تيقول على انه هنا في الجهه الشماليه كاين مصرف، هما على حساب داك العقد كاين مصرف. هنا الخبير بان ليه كاين مصرف وما بانش ليه كاينه طريق، وانا عطاني لحد حتى لهنا، هي باش يدخل الشك للمحكمه. والغريب في الامر انه هذه الطريق استعملها باش يمشي للعقار المجاور، مشى عند المتعرضين سدوا عليهم الباب ودخلوا. واش هذا الشيء يعقل تكون في الخبره؟ وانا تنقول الامور اللي عندي عليها وسائل الاثبات. دخل العقار المجاور، استعمل ديك الطريق اللي تينفي في تقرير الخبره انه كاينه. الخبير ضاف لنا نصيب، ها هو، وحط لنا النصيب ديال المشتري نتاع البائع، حط لنا النصيب ديال البائع في جهه اخرى، بحيث انه ضاف نصيب اخر لورثه يعني لهالك جدتي. هنا جات حتى لهاد البلاصه هادي، دليت لي انا بالقرار ديال المحكمه وبالمحضر نتاع يعني الجواب ديال السيد القائد والشكايه اللي تقدم السيد القائد، كاين قرار بالهدم نتاع هذاك السياج اللي قام به المتعرض الثاني باش يبرر هذاك التعرض ديالو. ودليت ليه بالمتابعه، حنت درت انا شكايه عند القائد ودرت شكايه للمحكمه بشان انتزاع عقار من حيازه الغير. دليت ليه بالمتابعه ضربوا هادشي كله هو في عرض الحائط، وتيقول انه هذا الحائط مشترك، وهنا ضاف لنا نصيب وخلى البائع هنا وضاف لنا نصيب اخر بحال الا شرا هو شي نصيب اخر وخلى البائع بوحده. طلبنا من المستنتجات على ضوء الخبره، ذكرنا انه كاين خروقات في الخبره، ذكرنا انه الخبره مجانبه للصواب، ما تحترماتش، ما تطبقاتش القسمه وما تطبقش العقد كيف خصو يتطبق. ذكرنا انه الخبير محل شبهه، لان اصلا عنده متابعه في هذا الشان هذا بادلاء بيانات كاذبه. هذا الحكم بصحه التعرضين غير مبني على اساس ناقص التعليل، ومعلوم ان محكمه النقد تعتبر نقصان التعليل موازي لانعدامه، فما يمكنش انه نذكروا انه رسم الشراء هو القسمه بناء على الخبره اللي اتضحت. وهنا الخبير تيحط البائع هنا ورسم الشراء بجهه اخرى، انه ضاف نصيب اخر لهذاك العقار، لهذاك رسم القسمه. فهنا تيجيك الحماق كيفاش انه تيتم الحكم بهذه الخبره اللي ما يمكنش يطمئن ليها، اللي واحد الخبير محل شبهه اللي فيها عده خروقات. وتنتحرم انا من حقي في المحاكمه العادله انه تعطاني الحق ديالي باش ندافع على راسي، باش تعطاني يا اما خصو يكون ايقاف البت، خصها خبره مضاده، ولا معاينه المحكمه، خصوصا انه الخبير محل شبهه. فتيتم الحكم، من بعدها كنتوجه للمحكمه الابتدائيه بمراكش. تقدمت بطلب الرئيس المحكمه بصفته قاضي المستعجلات، اصدر امر باجراء خبره. هذه الخبره تجي مخالفه تماما لهذه الخبره الاولانيه.
فرق كبير. هنا ما يمكنش يتطبق رسم الشراء على مطلب التحفيظ. هنا رسم الشراء ما تينطبقش على القسمه. يعني واش هادو كلهما خروقات؟ ما تضرب بعرض الحائط. الاحكام الجنحيه كتضرب بعرض الحائط. كاين قرارات المحكمه انه يتهدم هذاك الجهه الخلفيه نتاع العقار اللي كيتعرض على الحائط وتضرب كل شيء في عرض الحائط. ف هنا تلاحظوا انه بالخبرة بجوج ما خصش يكون صحة التعرضين. علاش؟ لا يعقل البائع هنا والشاري هنا ونضيفوا نصيب اخر. لا يعقل انه طريق واضحه باينه استعملها باش مشى للدار الاخرى اللي ما خصوش يمشي ليها وتيفتوا عليهم وتما الله اعلم، وفي الاخر تيجي هادشي كله هو خروقات. ما يمكنش راه كاين بزاف د الملفات اللي ما نقدرش نديرهم دقه واحده، كل حاجه تجيب الاجل ديالها. انا تنحاول انه نصفي مشاكلي ونتيها في راسي. حنا من المهاجرين اللي اخترنا العوده لارض الوطن نستمروا فيها نعيشوا فيها. ما تهمناش اوروبا. جينا بغينا بلادنا حتى كنتظلموا فيها بحال هكا الا لسبب انه شخص عنده نفوذ، عنده تيقول لك انا عندي نائب وكيل الملك. هاد الشيء راه ما يمكنش يكون هاد الشيء راه بزاف. حنا راه في 2023 حنا تحت القياده الجليله جلاله الملك. حنا وراء جلاله الملك ديما حنا تنصروا القضيه الوطنيه وتنحبوا بلادنا وتنحبوا ملكنا. وهاد الناس ما غاديش يكرهونا في مغربنا. حنا وطنيتنا ما غاديش يقيسونا فيها، وحنا تبغينا بلادنا وبغينا التغيير وبغينا يتطبق القانون. لذلك تناشد الناس المسؤوله باش يتخذ ملفي محمل الجد، لانه هاد الخبره هادي راه دفعتها في ملف ديال التحقيق. راه تقول لك لا يمكن تطبيق داك الرسم على هذاك مطلب التحفيظ. ما يمكنش تطبق داك الرسم على القسمه العدليه. العدول كتبوا بناء على القسمه العدليه. القسمه العدليه فيها كلام والعقد فيه كلام. القسمه العدليه ما فيهاش المساحه، العقد فيه المساحه. منين جاب ديك المساحه؟ القسمه العدليه فيها حدود مخالفه للحدود اللي كاينه في العقد. يعني منين جاب هذوك الحدود؟ منين جاب؟ الا كان شي جهه منين جابها يقولها لنا نعرفوها. هنا ايقاف البت طبقا للفصل 102 من المسطره المدنيه. ان الجنحي يعقل المدني. طلبنا معاينه ديال القاضي، طلبنا خبره مضاده، حتى كنتفاجئ بحكم صحه التعرضين. صحه التعرضين على قسمه على خبره اللي فيها عده خروقات. هنا توجهت المحكمه وطلبت خبره في هذا الموضوع هذا. ذكرت فيها على انه الخبير كانت خبرته غير موضوعيه، وطلبت خبره اخرى في هذا الملف هذا بحيث يتطبق رسم الشراء ويتطبق القسمه وحتى الموضوع ديال الحائط المشترك. ذلك اناشد الغرفه العقاريه وغرفه التحقيق باش ياخذوا الملف ديال محمل الجد، باش ياخذ المجرى القانوني ديالو. اساسا ايقاف البت، احتياطيا معاينه المحكمه، ثانيا خبره ثلاثيه باش نشوفوا شكون اللي عنده الحق. ختاما بغيت هذا الفيديو يوصل للرئيس المنتدب للمجلس الاعلى للسلطه القضائيه والسيد الوكيل العام رئيس النيابه العامه والسيد وزير العدل، والله ينصر سيدنا. عاش الملك.